مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف طناشي. يا عيني عالبساطة قديش مستحلي عيش جنبك يا ابو الدراويش، غديني خبز مزيتوني وتعشيني بطاطا. لك ما رح اخلص من لسانك بقى. ايه يا عمي انفتقت معدتي خلاص فهمنا. اسكت ولا كلمة، لا وعم تطلع بالعالي كمان. لك يعني إذا الأكل مو لك معدتك مو لك. طيب شو ساوي يا سيد شادي؟ لك ولا طاولة بالشهي اللي عمره ما اشتهى، يعني انت كنت وشفت. ويا ريتني ما كنت، من الأول قلت لك ما بدي اروح على هالعزيمة، ما حليت عني لا أخذتني. لك أنا مشان ما يزعل منك أبو حمدو. أصلا كل بلاك من تحت راس أبو حمدو. طيب هو شو دخله؟ ايه قريضة اللي طرده على هالبحتة، بدها 50 نوع أكل على الطاولة. لك أخي صايم عينه جوعانة. يخرب بيت قلبك والله الأكل اللي طرقته بطعم قبيلة. لك لا يا زلمة أنت الثاني يا لطيف شو بتزيدها؟ يعني أكلت منيح أنا يوميتها، مو إنه ما أكلت، إيه بس مو هالشي. أنت عن جد ما بتستحي، ولك كم زبدية شوربة شربت؟ طيب شو ساوي إذا هن جماعة عاملين 3 أشكال شوربة؟ وما بيصير بلا ما تجربهم كلهم؟ أخي شوربة الخضرة ضرورية خيرات الله مشان الواحد يبل قلبه بعد كل هالصيام. ليش ما انبل قلبك بالعصير اللي ادولقته؟ والله اللي شربتهم بيعبوا سطل المسح، شرب شوربة الخضرة لينبل قلبك، ليش شوربة الفطر والعدس؟ شوربة الفطر مشيها شهوة، شنو أختك أم خليل ما بتعرف تساويها، والعدس أخي مو مشاني، مشان الكبة. لك 11 قرص كبة، 11 إن شاء الله قلة بركة. 11 ما في غيره. والبركة نسيته؟ 6 بجبنة و3 بلحمة. أنا أصلاً عم خفف لحمة، أخي الواحد بده يكون حكيم نفسه. حكيم نفسه؟ طيب والفول المدمس؟ لك بيصير رمضان بلا فول مدمس؟ إيه أنا شفت لك هالهبال طالع منه، ما حملني عالي بنوب. بس لاحظت لك كأنه عقلك خافين عزماته، لأنه كمان ما حملك لما شفت الفتة. عمي أنا من يوم يومي بحب فتة المكدوس. إمتى أكلتها هي؟ أنا كان قصدي على فتة المقادة. فتة المقادة مو أكل، هي دواء معلمي ما في منها للركب. بعدين بحياة الله المقدم هيك عم يسبح بهالسمنة البلدي ومزين بهالصنوبر التركي. الله يحجبك عن الشعير رأفة بالحميد. واكلات الزيت قلي شو هقيت امام بايضلي؟ شو هذا اللي بايضلي؟ يعني لك امام بايضلي اسمه، اكلي عليك شو غشيم، اكلة تركية هي تركية. بين عليك بتحب الاكل التركي مزبوط، يعني صحن اليالنجي لو له رجلين لهرب منها. عم تضحك؟ ما شفت شلون عدو سكايب قاموا من قدامي؟ اهلي اهلي تفضل، يخرب بيته شو عينه ضيقه، بس ما همني، حولت دغري على اليبرة والعصايص تنادي. انا والله لما شفتك وصلت اليبرة قلت لحالي قرب الفرج، تاري لسه في اوزي. هو شوف انا من وقت اليبرة حسيت حالي شوي هم شي انه يعني قربت اشبع، بس ما اعطيتها اهمية بنوب. طبعا ما اعطيتها اهمية، والا ما كنت سلخت 5 صرر اوزي. بلا 5 مثل ما عم اقول لك. العمى كل فكري 2، والله لو عارفة ما كنت اكلت بس مشكات. حريص يا تقبرني حريص، بس مو معقول تفوت البسمشكات، مو هيك؟ هي والله ما بتتفوت. انت لو بني ادم طبيعي كان لازم مو بس البسمشكات ما تتفوت، لازم من قبل هيك بزمان ما يتفوت شيء على معدتك. والله يمكن بهي معك حق، لانه من ثالث لقمة بسمشكات سمعت صوت طقة بمعدتي، بس قلت لحالي من الخير. ليش ما قمت الخيطان اللي باللحمة؟ ما في وقت يا ابو الشود، كانوا بلشوا يقيموا السفرة مشان الحلو والفواكه. هذا سمعت صوت طقة بمعدتك واكلت كل هالحلو. ما في، كلهم صحن نهش وست قطع نمورة وغريبتين بقشطة وزبدية رز بحليب. زبدية ونص بلا كذب. إيه كملت شي تحسني مدهنة، ما قدر يكملها، شو انكبها يعني؟ لا اوعى، بس والله تقلي امتى بلشت تحس انه انفتقت معدتك؟ كنت عم باكل كرزة، قام حسيت شي لمع ببطني، بس ناولت درقني من هذا اللي بيشتح لحاله، رد حسيت بلمعة، بس التهيت شنو درقني شرشرت علي. قمت مسحت واكلت بطيخ اصفر واحمر. بتعرف من ذكر قصة الاكل. لك شو بك؟ ما بعرف فتل راد. لك شو صار لك؟ يخرب بيتك يا ابو حمدو. برو شو صار لك؟ لك شو بك؟ البساطة البساطة ويا عيني عالبساطة، عالبساطة البساطة ويا عيني عالبساطة، قديش مستحلي عيش جنبك يا ابو الدراويش، تغدي.